طيب انت يا عم عمال تصلح وعمال تدهن وعمال تقص وعمال، يعني بص خاربها يعني. ايه فايدة ان انا اشتغل الحرفة دي او النشاط ده في بيتي؟ الحقيقة الفوائد اكتشفت ان هي لا تعد ولا تحصى. من ضمنها اول حاجة تحقيق الذات والفخر بالنفس. قابلني نوعيات من البشر بينبسط جدا لما يمشي في البيت ويقول شفت السقف ده انا اللي دهنه، شفت الكاميرا دي انا اللي مزوقها كده، شفت الحمام ده انا اللي مصلحه على فكرة، شفت البانيو ده انا اللي مركبه، شفت كذا كذا انا اللي عامله، شفت كذا كذا انا اللي عارف، انت السيراميك ده انا اللي لازقه. ايه يا ابني، ايه انا قصيدة انا اللي انت عايشها دي؟ لا، ده انا سعيد ان انا عملت حاجة بايدي في بيتي. يا على اللذة الناس دي بتحس